سريعا الى ملعب رادس تواني، وستعطى ضربة البداية من طرف الحكم مصطفى غربال في مباراة إياب الدور الربع النهائي لمسابقة الشامبيونز ليج. لا زالت الاحتفالية كبيرة في المدرجات من طرف أنصاري الترجي الرياضي التونسي. اليوم ذكرت بأن الترجي يغيب عنه إلياس الشطي إضافة إلى خليل شمام وعبد الرؤوف بن غيث. 6 مباريات لخليل ثم 4 مباريات لعبد الرؤوف ينضافان إلى إلياس الشطي، ومعين الشعباني سيعوضه اليوم على مستوى الدكة عثمان النجار الذي يتوفر على دبلوم درجة ألف حسب معايير الكاف، وهذا الأمر يسمح له بأن يكون حاضر اليوم على الدكة. بالمقابل نادي الزمالك اليوم يغيب عنه واحد من اللاعبين المميزين في الخط الأمامي، يتعلق الأمر بمحمد أناجم واحد من الهدافين في مباراة الذهاب، إضافة إلى اللاعب عواد كذلك لن يكون حاضر. عبد الله جمعه ايضا من الاسماء التي تغيب عن هذه المباراه، ولكن ابرز الاسماء هي موجوده في التشكيل. سريعا اعطيكم اختيارات، لا بالنسبه لعثمان النجار الذي يعوض الشعباني، ولا بالنسبه لباتريس كارتيرون. صحيح الشعباني هو الذي يضع التشكيل، ولكن عثمان النجار هو الحاضر على مستوى الدكه. نعم الزمالك حاضر بالاسماء التاليه: معز بن شريفيه في حراسه المرمى، او الترجي معز بن شريفيه في حراسة المرمى، إيهاب المباركي 24، محمد علي اليعقوبي 6، عبد القادر بدران رقم 3، خليل شمام اليوم إمكانية الدخول، حسين تربيني وكذلك نفس الشيء بالنسبة الحكم يعلن عن ركلة جزاء لفائدة فريق الترجي بعد انطلاقة من فادي بن شوك. فادي بن شوك يصطاد ركلة جزاء، وغربال كان قريب جدا من العملية. يعلن عن ركلة جزاء من البداية مثيرة مشاهدينا الكرام، السيناريو الذي كان يتمناه جمهور الترجي ولكن لا يتمناه تماما انصار نادي الزمالك. هيا الإعادة مرة أخرى. بن شوك لحظة الانطلاق يلعب لوترا، والحكم شاف لمسة يد، وبالتالي ركلة جزاء لفائدة نادي الترجي. هيا الإعادة من زاوية أخرى، الكرة المرفوعة ولمسة اليد الموجودة بمن فيه بن شريفية. بلال بن ساحة يتقدم، بلال جول أول لنادي الترجي. مشاهدينا الكرام، بداية سريعة، بداية مثالية للترجي، ولكن الأمور لم تحسن بعد، لأنه في تطورات كثيرة مرتقبة. أرجوكم نريدها مباراة تحت كنف الروح الرياضية. شاهدنا قبل حين كمال القلصي كذلك الموجود على الدكة. الصورة تأتي على كمال القلصي يتواجد مع عثمان النجار على مستوى دكة الاحتياط. هي الإعادة مرة أخرى، هناك على الجهة اليسرى لعناصر الترجي عن طريق لاعب حمدو. الحكم يصفر خطأ. نعم، الجولة الثانية طلقة سريعة في خطأ. نعم، مباراة شكل متوترة في خطأ. التمرير ناحية لاعب وترى 1-2، المتابعة إمكانية التسديد، ولكن محمود على كرة في التماس. إيهاب المباركي يستعد لتنفيذ الجندولو. لماذا سيفعل حمدو؟ يحاول الدخول والتغطية، بعد ذلك تأتي محمود. كذا طبعا الزمالك سيبقى يراقب وسيبقى يتمركز بهذه الكيفية في مناطقه داخل منطقة الجزاء. الحكم يعطي إشارة، تلعب هذه الركنية، وترى الذي حاول أن يأخذ اللاعب أشرف بن شرقي، نعم صاحب الأرقام المهمة جدا مع نادي الزمالك. كرة تمشي على الجهة اليسرى، نفس الشيء بالنسبة للترجي، وهنا الترجي رقميا أمام الأندية المصرية يبقى أقل مقاتل مع نادي الزمالك، لأنه الترجي يمشي لوترا يلعب في العمق، خروج حارس المرمى ماذا يفعل؟ طعنا محمد أبو جبل في هذه اللقطة. بن شرقي لمن يلعب لمحمد عبد الشافي، وعبد الشافي العرضية، تدخل بعد ذلك من في نهاية المطاف يحاول يبعد هذه الكرة. فيها لمسة يد. نعم، الحكم يقول لمسة يد. نعم بيئة جماهيرية كبيرة بتنسيق مع الإدارة وبتنسيق مع السلطات الأمنية، لأنه الترجي ولو أن يمكن الهدف خلى الترجي ينقص الريتم نسبيا، لأن الكرة تخرج بهذه الكيفية. بن شرقي ينطلق، بن شرقي مررها بعيد على مصطفى، مرة أخرى ناحية لاعب كوامي، ممتازة الفكرة، ولكن في نهاية المطاف الحكم يقول فيها ضربة مرمى. نعم، إيهاب المباركي الذي انطلق والكرة كانت صعبة، ولو أن إيهاب هنا يقوم بحركة الخطأ فردي ممكن يكلف أحد الفريقين غاليا. تمشي كرة على الجهة اليمنى، إيهاب والعرضية. الكرام، كأس الكونفدرالية وكأس السوبر الإفريقي، ولا ننسى كذلك الكأسين يسعد لتنفيذ هذه الضربة الحرة الجانبية سيد زيزو. كل عناصر نادي الترجي في الخط، مسار طويل على الصعيد القارة الإفريقية. مشاهدينا الكرام، الحكم ماذا يقول؟
للمهاجمين. حتى الهدف جاء من ركله جزاء. انطلاقه اماميه، تدخل بعد ذلك الحكم من جديد عبر وسط الميدان لكي يلعب الكره الطوليه، تسديده والتدخل من محمد عبد الشافي. ليس فقط للترجي ولكن ايضا لنادي الزمالك. كره في منتصف هي الصورة أمامكم لأنصار نادي الترجي بهذا الهدف الثالث وما حصل. زيزو يرفع هذه الكرة، زيزو والمتابعة برأسية بعد ذلك. نعم الكرة داخل المنطقة، عبد الشافي ماذا يفعل؟ والمتابعة من محمد أبو جبل. عموما المباريات الجمهور يكون ضغط كبير عليك، يكون سلاح ممكن. هنا ترجية وترى يعمل الضغط، هذه خطيرة. الكرة بهذه الكيفية من جانب اللاعب اوباما بعيد يعلن اعلان شوط المباراه الاول. ونتمنى ان نتابع الافضل في الجوله الثانيه مشاهدينا الكرام لتقرير مصير من سيكون اول المؤهلين الى الدور النصف النهائي. اليكم النتيجه امامكم على الصوره. بن ساحه من علامه الجزاء افتتح باب التهديف لنادي الترجي. حتى الان حسابيا الزمالك هو المتاهل في انتظار التطورات في الجوله الثانيه. مشاهدينا الكرام شكرا لكم على المتابعه، القاكم ان شاء الله مع بدايه الشوط الثاني. الان الكلمه تعود للزميل مهند الجالي في الاستوديو التحليلي. إذا بعد فاصل يلقاكم مهند. لكن دعوني نذكر بتشكيلة المدربين في الجولة الأولى. بن شريفية حارس مرمى الترجي، المباركي، اليعقوبي، بدران، كوليبالي، بونسو، كوامي، الربيعي، بن شوق، بن ساحة، حمدو ولوني، توما، وتارا. بالمقابل باتريس كارتيرون أيضا يحتفل بنفس العناصر. محمد أبو جبل في حراسة المرمى، حازم إمام، محمود علام، محمد حمدي الونش، محمد عبد الشافي، طارق حامد، فرجاني ساسي، أوباما، أحمد السيد، زيزو، أشرف بن شرقي، ثم مصطفى محمد. اذا العرضيه والتوغل بهذه الكيفيه، فرصه تدخل من محمود على في نهايه المطاف. هذا من يعرف بانه عندهم لاعبين اقوياء ولاعبين سريعين ولاعبين قد يجيدون استغلال في الابعاد. خطا في الابعاد، تصل الكره لحمدو، حمدو يسددها بعيده تماما. فرصه تدخل بعد ذلك من طارق محمود علاء. هنا اماميه داخل منطقه الجزاء، فرصه وضعيه التسلل. نعم في رايه الخلف. طارق حامد ماذا سيفعل؟ طارق مرر كره بخارج القائم لجر الترجي لان يلعب بالاسلوب الذي نعم تمناه الزمالك مع بدايه بين الذهاب والاياب. تلعب هذه الكره وقت الترجي فاز باللقب بعد الفوز. الزمالك اللي حقق الفوز الوحيد في تونس بهدفين مقابل هدف واحد مع حازم امام وكبر بن شرقي. لكن التعطيه بعد ذلك تاتي من عبد القادر بدران. عبد القادر بس حامل اللقب 2016 مع نادي الاهلي المصري. طبعا نشوف المساحات الان موجوده، ملعوب الكره داخل المنطقه دي، فرصه وضعيه التسليم. هنا الضغط على حامل الكره، فرصه لعناصر نادي الزمالك والحكم يشير الى خطا. تلعب هذه الركله الحره، فرصه والتسديده بعيده تماما. بدران يرسل كره في اتجاه من الضغط على حازم امام، لكن في نهايه المطاف تبقى من دون اخطاء فرديه، وهذا هو المهم بالنسبه للمدرب. لحظات التحضير بهذه الكيفيه، فرصه معز بن شريفي قصيره، حدروني مرة أخرى يرفع كرة لكن الدفاع يتدخل. معنى أن الزمالك سيتخلص من الشق الدفاعي وبالتالي سيحاول عبد الشافي في نهاية المطاف يتدخل. تبقى ترجية. هنا العرضية بالراس، بن شوق يخرج على ما يبدو. بن شوق إما التعب إما الإصابة. إذا وتارا بالفعل، وتارا وليس كوليبالي. يدخل حمدو العرضية الثانية وتسديده. سيكون هناك تغيير. نعم مزيان يسعد الدخول جزائري ثاني في تشكيل. لحظة مبكرة، انطلاقة سريعة، حمدو في خطأ. بلال يرفع كرة، دفاع يتدخل والحكم كذلك إيراني على التسجيل. زيزو وبن شرقي، بينما انذار اخر مش الفرجاني ساسي. الكره تمشي للجهه اليمنى تدخل رايه. رقائق نعم المتبقيه، الكره ملعوبه في منتصف الميدان. طبيعي جدا ان الترجي سيزيد من ناحيه اللاعب كوامي، يرفع داخل المنطقه دي، فرصه للاستلام، التسديده. شوف هنا تنظيمهم ولا الشبر ولا نصف الشبر هنا في يعني اجهض محاوله خطيره جدا لنادي الزمالك اليسار يعتمد على حتى الان تصديين حتى الان. واخطر كره كانت على طريق اللاعب مصطفى محمد راس الحربه المهاجم، يخرج يدخل كاسونغو شرقي كاسونغو يستلم كاسونغو، تدخل من الدفاع. الزمالك مع الانديه التونسيه متعلق جدا مشاهدينا الكرام.